المجسم ومبدع الكون من العدم وواهب الخلق جزيل النعم. قال تعالى: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في كل شيء حكمة، ملأ الكون نعمة وخيرا وأوسعه بفضله تكرما وبرا، وهو الرؤوف الرحيم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، وهبه الله النفس الرحيمة، فقال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فكان لله عبدا شكورا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالوصية بالتقوى كانت أمر الله إلى الخلق أجمعين، فقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. واعلموا رحمكم الله إن الله كرم الإنسان أجمل تكريم، فقال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. لقد كرم الله الإنسان بالعقل ومنحه أداة الفكر وامتن عليه بحاسة التمييز، فحق لأصحاب العقول والألباب أن يتفكروا فيما خلقه الله في الكون استجابة لأمر الله تعالى. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. عباد الله، لقد جرت سنة الله تعالى في عرض آياته في القرآن أن يبرز مشاهد الكون في كثير من آيات القرآن الكريم، كلما أراد أن يؤكد معنى أو يقرر مبدأ اعتقاديا لأصل من أصول الدين. لذلك حث الله الناس على التأمل في الكون ونواميسه ونظامه، فقال تعالى: أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء. وقال تعالى: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. فآيات القرآن الكريم تدعو إلى التأمل في الكون وما فيه من آيات الله المحسوسة والمرئية من كواكب ونجوم وشمس وقمر وشفق وغسق ورياح وسحب وبرق ورعد. وكم في القرآن الكريم من آيات تحدثت عن الأرض وما فيها من أثقال وجبال وبحار وأنهار ونبات وأقوات وإنسان وغير ذلك مما يدل على قدرة الخلاق العظيم. عباد الله، على المؤمن أن يطلق فكره في رحاب الكون الفسيح دارسا وباحثا متأملا ليدنو من رحاب خالقه فيزداد إيمانا على إيمانه. فالكون محراب الله الواسع يدرك من تأمل فيه مظاهره الخالدة، ومن وراء ذلك إيمان ويقين ونور مبين وتفكر واعتبار. إنما يتذكر أولو الألباب.
لقد دعا القرآن إلى توجيه نظر الإنسان إلى التأمل في هذا الكون ليربطه به وليتعرف على أسراره وأحواله، وليعرف أن الله سبحانه سخر له هذا الكون الكبير، مصداقا لقوله تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقوله تعالى: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. ولكن يرتبط الإنسان بالكون ويحقق العطاء لخير الدنيا والآخرة، فإن الله بين للناس خصائص آياته الكونية حتى يستفاد من معطياتها في قوله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. وقوله جل شأنه: هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. وقوله تعالى: وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وقوله سبحانه وتعالى: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. إن مخاطبة الله للناس في القرآن الكريم بهذه الآيات إنما توحي بأن الإنسان هو قمة الموجودات في هذا الكون، وأنه بمثابة مرأة يتجلى فيها الكون كله، وهو لا ريب أهم مخلوق على الأرض قادر على تعقل ما حوله وإعطائه معنى وهدفا، مصداقا لقوله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. لقد كرمه الله وآتاه علما لا يتعارض مع عقيدته وإيمانه، وإنما ليستفيد به في تحقيق مهمة الخلافة في الأرض. وإن من مظاهر عظمة الخالق في خلق الإنسان أن خلقه الله في أحسن تقويم ومنحه من الخصائص الروحية والمادية ما يعينه على أداء وظيفته التي خلق من أجلها، ووهبه العقل الواعي الذي تنسب إليه مزايا الإنسان الحضارية، والعقل لم يتمكن أن يقوم بدوره لو لم يكن في أحسن التقويم. عباد الله، لقد أمر الإنسان بالنظر في الكون والتأمل في كيفية بداية الخلق ليعلم أحوال التكوين وأعراضه وتدرجه في تكامله حسب المشيئة الإلهية، مصداقا لقوله تعالى: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. والهدف من ذلك أن يعتبر الإنسان ويتعظ فيتبين له العلم بالحكمة المدبرة والقدرة العظيمة المصورة، وأن الله عظيم في علمه وحكمته وتدبيره وإرادته، وهو الخالق المبدع وهو على كل شيء قدير. فبالنظر في أطوار الأرض التي نعيش عليها وما تشتمل عليه من أمور تتجلى فيها حكمة الخالق فندارك إسرار الوجود وأنظمة الصانع المدبر فتخشع بذلك نفوسنا، مصداقا لقوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فجري بالعقول أن تحمل وتتفكر وتتدبر، والحواس أن تجرب وتستنتج وتبدع، ولكن فيما أراده الله تعالى وهو فعل الخيرات وما يعود نفعه على الناس أفرادا وجماعات لا يكون سببا لشقائهم وتعبهم. يقول الحبيب المصطفى والرسول المجتبى صلوات الله وسلامه عليه: تفكروا في آلاء الله ولا تتفكروا في الله،
वक़ाल तफक्करू फ़ी ख़ल्क़िल्लाह वला ततफ़क्करू फ़िल्लाह वफ़ी लफ़्ज़िन तफक्करू फ़ी कुल्लि शैइन वला तफक्करू फ़ी ज़ातिल्लाह वफ़ी रिवायतिन तफक्करू फ़िल ख़ल्क़ि वला तफक्करू फ़िल ख़ालिक़ फ़इन्नकुम ला तक़दिरून क़दरहु वसदक़ल्लाहु हैसु यक़ूल वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही वल अर्दु जमीअन क़ब्दतुहु यौमल क़ियामह वस्समावातु मत्विय्यातुन बियमीनिही सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून फत्तक़ुल्लाह इबादल्लाह वअमलू बिताअतिही वज्तनिबू नवाहियहु क़ाल तआला वअतीउल्लाह वर्रसूल लअल्लकुम तुरहमून वल्लाहु नस्अलु अन युवफ़्फ़िक़ इबादहु लिकुल्लि मा फ़ीहि ख़ैरुन व सदादु व रशाद व अन युजन्निबना कैद अश-शैतानि वल फ़साद इन्नहु समीउन क़रीबुन मुजीब अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह खालिक़िल ख़ल्क़ि बिक़ुदरतिही व अत्क़न कुल्लि शैइन सनअहु बिहिकमतिही व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह लहू फ़ी कुल्लि शैइन आयतुन तदुल्लु अला वहदानियतिही व अशहदु अन्न सय्यदना व नबिय्यना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु दआ इलल्लाहि अला बसीरतिन फ़फ़तहल्लाहु बिही क़ुलूबन गुल्फ़न व आज़ानन सुम्मन व अअयुनन उम्या अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि व ताबिईन लहुम बिइहसान अम्मा बाद इबादल्लाह इन्नल इस्लाम यदअू इला तफ़क्कीर फ़िल कौन लिअन्नहु युअद्दी इलल इल्म व यक़व्विल ईमान बिल्लाह व कुल्लमा इज़दादा अन्नासु इल्मन इज़दादू मारिफ़तन बिल्लाह व तफ़क्करू फ़ी मख़लूक़ातिही व फ़ी ज़ियादतिल मारिफ़ति बिल्लाहि व आलाइहि व अज़मति ख़ल्क़िही ज़ियादतुन फ़ी ख़श्यतिल्लाहि तआला व ताअतिही यक़ूलु तआला इन्नमा यख़शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफ़ूर फत्तक़ुल्लाह इबादल्लाह व ख़ुज़ू मिनल इल्मिन नाफ़िअ मा यबलुग़ुकुम इला रिज़वानिल्लाहि व मुहब्बतिही वअलमू रहिमकुमुल्लाह अन्नल्लाह तआला सल्ला अला नबिय्यिकुम व सना बिमलाइकतिही व अमरकुम बिस्सलाति वस्सलामि अलैहि फ़क़ाल इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम फ़िल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुअमिनीन वल मुअमिनात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात इन्नका समीउन क़रीबुन मुजीबुद दुआ अल्लाहुम्मा यस्सिर लना उमूरना वग़फ़िर लना ज़ुनूबना वस्तर औरातिना व आमिन्ना फ़ी औतानिना वक्शिफ़िल बलाअ अन्ना बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।